السلام عليكم فيديو جديد ان شاء الله. غادي نكملوا التتمه ديال الفيديو اللي فات ديال لي زابليكاسيون دو ديود اجانكسيون بي ان. في الفيديو هذا غادي نشوفوا لو رودريسمون دوبل alternance considérant le montage à point le montage transformateur à point milieu transformateur à point milieu. Donc هذا هو المونتاج ديالنا. دونك هذا هو الترانسفورماتور. دونك هنا عندنا واحد الجينيراتور دو طونسيون فاريابل. هنا عندنا لو ترانسفورماتور، بحيث ان هذا الترانسفورماتور اذا كان هنا مثلا عندنا 1 فولت هنا تيولي 2 فولت، ولكن هاد 2 فولت تنقسم على هاد لي دو بارتي، كتولي عندنا 1 فولت هنا 1 فولت هنا. يعني ان لو طونسيون اللي غيكون هنا غادي يولي جوج يعني اذا كان مثلا في او تي هنا غيولي هنا جوج في او تي، ولكن غيولي عندنا غينقسم عليهم بالتساوي على هاد لي دو بارتي بالتساوي، يعني في او تي هنا وفي او تي هنا. Voilà. D1 et D2 sont supposés parfaits. يعني أننا supposés les deux diodes sont parfaits. هذا هو المونتاج ديالنا. إذا قلت لكم générateur de tension variable, transformateur basse haut, c'est-à-dire qui يزيد لو طونسيون بالدوبل. كان هنا واحد يكون هنا جوج، ولكن كينقسم على هاد لي دو بارتي بالتساوي. دو ديود et un résistance. ولو بيت ديال الرودريسمون هو انني نحسب لو طونسيون او بور ندير هاد الريزيستونس هادي. مزيان. كيف قلنا هذا دي 1 و دي 2 زون سيبوزي بارفي، سيتادير فاش يكون ديود دي 1 ولا دي 2 بولاريزي اون ديريكت كنعاودوه بفيل، فاش يكون دي 1 ولا دي 2 بولاريزي اون انفيرس كنعاودو بان سيركوي اللي هي اوفر. مزيان. غنشوفو دابا لا بروميير كا هي انني غيكون عندنا لو جينيراتور دو طونسيون او دو تي بولاريزي اون ديريكت، سيتادير الفوق بولاريزي اون ديريكت، سيتادير غيكون في هاد لا بارتي هادي. غادي نشوفو هاد لو كا هادي. اذا كيف قلت لكم عندنا هنا في او تي دائما تيكون لو طونسيون غادي عند البلوس. كيف قلت لكم هذا الترانسفورماتور غادي يحول لنا جوج في او تي، ولكن في او تي غينقسم على هاد لي دو بارتي بالتساوي. كيف تلاحظوا هنا لو سونس ديال لو كورون غادي في لو سونس ديريكت ديال الديود. اذا الديود دي 1 بولاريزي اون ديريكت. بالنسبه لهاد لا بارتي لو كورون غادي عكس لو سونس ديريكت ديال الديود، وبالتالي لو ديود 2 بولاريزي اون انفيرس. يعني انني فاش غنجي هنا نعوض لو ديود دي 1 مادام بارفي نعاودو بان فيل، وديود دي 2 نعاودو بان سيركوي اوفر، وغادي نابليكي هنا لا لوا دي مايل. دونك عطيني في او تي موان يو اس دو تي. هذا هو لو طونسيون دو سورتي غيكون هو هذا، اوكا غيكون هذا هو لو سونس ديالو موان يو اس تي est égal à 0، يعني ان في ديال لونطري كيساوي يو اس تي. في ديال لونطري كتساوي يو اس تي. مزيان. لا دوزيام كا غادي نشوف هاد لا بارتي هادي. لا دوزيام كا غادي نشوف هاد لا بارتي هادي التيرنونس نيجاتيف. فوالا. دونك موان لو بلوس غادي عند لو بلوس، كيف قلت لكم ينقسم لجوج، غتولي عندنا في او تي هنا في او تي هنا. دونك لو سونس ديال لو كورون في الديود دي 1 عكس لو سونس ديريكت، اذا دي 1 بولاريزي اون انفيرس. لو سونس ديال لو كورون في الديود دي 2 في لو سونس ديريكت ديال الديود دي 2، اذا بولاريزي اون ديريكت، يعني غنعاود الديود دي 2 بان فيل والديود دي 1 بان سيركوي اللي هي اوفر. عطينا كوم سا. اذا غادي نشوفوا يو اس دو تي شنو كتساوي. غادي نابليكي لا لوا دي مايل هنايا، وغادي نلقى ان يو اس دو تي ايكال في او تي. كيف كتلاحظوا ان لو سونس ديال لو طونسيون في لا سيركوي الثانيه في لا دوزيام كا نفس لو سونس ديال يو اس دو تي في لا سيركوي الاولى، عندهم لو ميم سونس، وبالتالي غيكونوا بجوجهم طالعين الفوق، على عكس الفيت لونطري عندنا وحده طالعه الفوق وحده هابطه لتحت. بالنسبه للفي ديال يو اس دو تي يو اس دو سورتي غيكونوا بجوجهم طالعين الفوق. غادي نشوفوا لو غراف. دونك لو غراف ديالنا يكون كوم سا. اللي بالليموني هو في ديال لونطري سميتو
هو VE ديال لونطري، واللي بالخضر هو US2T. اذا كيف كتلاحظوا VE ديال لونطري عادي سي ان تونسيون الترناتيف. لا فورم ديالو هي V max sinus اوميغا تي. فوالا. بالنسبه اللي بالخضر هو يو دو سورتي. كيف قلت لكم ان يو دو سورتي عنده لو ميم سونس في لي دو كا، سيتادير في لي دو كا طالع للفوق، في لي دو كا طالع للفوق. وهذا هو علاش كنسميه دوبل الترنونس، على عكس مونو الترنونس. في هاد لابارتي هادي كيكون عندنا با دو باساج ديال لو كورون، ولكن في دوبل الترنونس تيكون عندنا كيولي بوزيتيف، عكس ما هو كان نيجاتيف تيولي بوزيتيف. اي ميرسي.